في البريمير ليج مفيش حد كبير على الانكسار ومفيش غياب ملوش بديل، ده لو الروح حاضره والغلطه فيها بتكلف موسم، والتفاصيل الصغيره بتصنع بطل. ازاي مانشستر يونايتد كسر عقده سنين في ليله غياب القائد، وليه بيب جوارديولا كان على بعد دقيقه من فقدان الصداره في غابات نوتنغهام لولا ظهور الساحر الجديد، وهل انتهت اخيرا لعنه ال 150 مليون يورو في الانفيلد، واخترت مين نجم الجوله من وجهه نظري، ويا ريت تكتب وجهه نظرك ان كان لاعب او مدرب او فريق من فرق الصراع على لقب البريمير ليج. انا يحيى حداد وده غاوي كوره للي غاويين كوره. وفي ثانيه واحده بس عايز اقول ربنا يبارك لكل شخص بيتابعني وبيدعمني ان كان برساله حلوه او لايك على الفيديو او بيحب يتابعني في كل مكان من غير مطلب ده، او حتى كتب لي كلمه في كومنت. والله من هنا انا بشكر كل الناس الجميله دي، وشكرا على رده الفعل الجميله قوي اللي ما كنتش متوقعها ابدا وخصوصا في البدايه. بس والنهارده هنحكي عن جوله كبار فيها لعبوا وهم واقفين على حافه الهواء. مانشستر يونايتد كسب نيوكاسل 1-0، بس النتيجه هنا اقل حاجه في القصه. المباراه اتلعبت في ظروف استثنائيه، غيابات مؤثره وتشكيل دفاع اضطراري، واهم لاعب في الفريق برونو فرنانديز خارج القايمه، ومع ذلك اليونايتد خرج فايز لاول مره في الدوري من غير برونو فرنانديز من مارس 2022، وده لوحده حدث كبير جدا. الهدف الوحيد جه في الدقيقه 24 عن طريق باتريك دورغو، لاعب المفروض انه مدافع شمالي لكنه لعب جناح يمين وسدد تسديده قويه كانت كافيه تحسم اللقاء، وبكده يبقى سجل اول اهدافه مع مانشستر يونايتد. الشوط الاول كان متوازن ومفيش سيطره مطلقه، لكن اليونايتد عرف يستغل اللحظه اللي جات له. في الشوط الثاني نيوكاسل ضغط بكل تقله علشان يرجع في النتيجه، لكن الدفاع رغم غرابته كان منظم جدا، وده كان تحت قياده ليساندرو مارتينيز اللي لبس شاره القياده لاول مره الموسم ده. اليونايتد قدروا يقفلوا المساحات ويمتصوا الضغط. المباراه دي سجلت كذا رقم مهم: اول فوز لمانشستر يونايتد في الدوري من غير برونو فرنانديز من مارس 2022، وتاني كلين شيت للفريق الموسم ده، وبكده اليونايتد رفع رصيده ل 29 نقطه من 8 انتصارات و5 هزايم و5 تعادلات. الفوز ده مش استعراض لكنه رساله واضحه، الفريق ده رغم كل الاصابات والغيابات لسه قادر ينافس، ولما بيشتغل بتنظيم وانضباط بيقدر يكسب حتى وهو ناقص اهم نجومه. نيوكاسل خرج خسران مباراه كان ممكن يطلع منها على الاقل بتعادل، لكن ما استغلش فرصه القليله. وفي ليله مثيره من الدوري الانجليزي الممتاز مانشستر سيتي بيخرج من ملعب نوتنغهام فورست بانتصار صعب لكن ثمين جدا في سباق صداره الدوري الانجليزي الممتاز. مباراه حصل فيها كل عناصر الدراما، اهداف متاخره، ضغط جماهيري، واستحواذ ساحق من السيتي، لكن في النهايه كلمه الفصل كانت باسم واحد: ريان شرقي. الشوط الاول مانشستر سيتي دخل اللقاء بتركيز عالي وسيطر على الكوره بنسبه كبيره، محاولات متكرره من هالاند ورفاقه، لكن رغم كده مانشستر سيتي ما قدرش ينجح في هز الشباك خلال اول 45 دقيقه. نوتنغهام فورست لعب على المرتدات السريعه وكان ممكن يسجل هدفه الاول لولا تدخل مهم من دوناروما، قدر يحافظ بيها على ان النتيجه تكون سلبيه لحد صافره النهايه. والشوط الثاني في الدقيقه 48 كانت بدايه الاثاره، تيجاني رايندرز بيفتح التسجيل لمانشستر سيتي بعد تمريره ممتازه من ريان شرقي ليضع فريقه مانشستر سيتي في المقدمه، لكن الرد ما تاخرش وكان سريع جدا من اصحاب الارض. في الدقيقه 54 نوتنغهام فورست بيرجع وبيسجل هدف التعادل بتسديده قويه اربكت دفاع السيتي. مع اقتراب المباراه من نهايتها الدقيقه 83 هي اللي كانت لحظه الحسم، ريان شرقي بعد ما صنع الهدف الاول بيظهر تاني، لكن المره دي شرقي بيسجل بنفسه هدف الفوز، هدف بينهي الجدل وبيحسم المباراه لصالح مانشستر سيتي ويمنحه لقب نجم المباراه بلا منازع. وعلشان ندي لشرقي كل حقه، ريان شرقي كان كلمه السر في اللقاء ده بتسجيله هدف وصناعته هدف وقاد فريقه لحصد 3 نقاط غاليه خارج الارض. انتصار رفع رصيد مانشستر سيتي ل 40 نقطه، ده من 13 انتصار وتعادل 1 و4 هزايم، علشان يواصل مطارده الارسنال على صداره الدوري الانجليزي الممتاز نسخه 2025-2026. مانشستر سيتي بقياده بيب جوارديولا بيثبت من جديد انه ما يعرفش الاستسلام، استحواذ، ابداع وحسم في اللحظات الحرجه. نوتنغهام فورست قاتل بشجاعه، لكن ريان شرقي خطف الاضواء وكان بطل الليله. الدوري الانجليزي بيشتعل والسيتي بيواصل مطارده الارسنال في سباق لا يعرف الرحمه، وارسنال اللي كسب برايتون 2-1 في مباراه فيها تفاصيل اكتر بكتير من مجرد 3 نقط. فريق ارتيتا دخل اللقاء مسيطر من البدايه، فرض ايقاعه على وسط الملعب وترجم التفوق بدري في الدقيقه 14 بهدف جميل لمارتن اوديجارد من خارج المنطقه بعد تمريره ذكيه من ساكا، وهو اول اهداف اوديجارد الموسم ده. برايتون حاول يرجع في النتيجه لكن السيطره كانت لارسنال، حارس برايتون اضطر يتدخل اكتر من مره قدام محاولات مباشره من لاعبين الجانرز قبل نهايه الشوط الاول، لكن في الشوط الثاني ارسنال ضاعف النتيجه في الدقيقه 52 بهدف عكسي سجله جورجينو روسر في مرماه بعد ركنيه نفذها ديكلان رايس، لكن برايتون ما استسلمش وقلص الفارق في الدقيقه 63 بتسديده قويه من
دييجو جوميز رجعت المباراه للحياه، ومع ضغط متواصل في الربع ساعه الاخيره ظهر ديفيد رايا في لقطه حاسمه في الدقيقه 75 بتصدي رائع امام تسديده ياناكوبا مينيتي حافظ بيها على التقدم. وبرضه دفاع ارسنال قدر يصمد لحد صافره النهايه. الفوز ده قدر يوصل الارسنال لصداره الدوري بفارق نقطتين عن مانشستر سيتي، وحقق له سادس انتصار متتالي على ملعب الامارات، ودي تبقى افضل سلسله انتصارات من 2022. اما برايتون فبيستمر في نتائجه السلبيه بجمع نقطتين فقط من اخر 5 مباريات في ليله كان فيها رايا رجل المباراه بلا منازع، ومؤشر واضح ان الارسنال ثابت على ارضه وبيقدم نسخه قويه في سباق لقب موسم 2025-2026. في المقابل فريق برايتون محتاج يراجع حساباته بسرعه، وليفربول بيواصل سلسله انتصاراته وبيحقق فوز صعب لكنه مهم امام وولفرهامبتون. مباراه كان فيها كل عناصر الاثاره، اهداف متتاليه، ضغط هجومي، ومحاولات خطيره على مرمى الولفز، لكن النهايه كانت كلمه الفصل لنجوم الريدز. الشوط الاول في الدقيقه 41 كانت بدايه التقدم، جرافنبرج بيسجل الهدف الاول بتسديده قويه من خارج المنطقه. بعدها مباشره الدقيقه 42 فيريتيز بيضيف الهدف الثاني، وهو اول اهدافه الرسميه مع ليفربول من اول وصوله علشان ياكد قيمته كلاعب وسط مؤثر. وولفرهامبتون حاول الرد من خلال المرتدات، لكن الشوط انتهى بتقدم الريدز 2-0. والشوط الثاني الدقيقه 51 كانت لحظه العوده لولفرهامبتون، سانتياغو جوينو بيسجل هدف تقليص الفارق براسيه قويه من ضربه ركنيه، وهنا المباراه بقت اكتر توتر واستمرار ضغط الولفز بقوه بحثا عن التعادل. لكن ليفربول اعتمد على السيطره في وسط الملعب، وسلوت قدر يدير المباراه بذكاء لحد النهايه علشان ينجح بالخروج بالثلاث نقط، وبكده ليفربول قدر يحقق انتصاره الثالث على التوالي في الدوري الانجليزي الممتاز. وفيريتيز اخيرا فك النحس بعد ما احتاج 21 تسديده و17 مباراه كامله في الدوري الانجليزي علشان يفتتح سجله التهديفي، ودي ارقام بتعكس حجم الضغط النفسي اللي كان بيطارد اغلى لاعب في تاريخ نادي ليفربول، واخيرا اثبت قيمته بتسجيل اول اهدافه وصناعه الفارق في وسط ملعب ليفربول. وولفرهامبتون واصل سلسله نتائجه السلبيه لانه ما حققش اي فوز الموسم ده وخسر 11 مباراه متتاليه. الفوز بيعزز موقع ليفربول في سباق الصداره وبيأكد جاهزيه الفريق لمواصله المنافسه. ليفربول رجع يثبت من جديد انه ازاي يعرف يحسم المباريات الصعبه. الدوري الانجليزي بيزيد اشتعال، والريدز بيواصلوا مطارده الكبار في سباق لا يعرف الرحمه، وخصوصا في المواجهه الناريه على ملعب ستانفورد بريدج. تشيلسي تقدم بتسجيل هدف، لكن استون فيلا بقياده اولي واتكنز قدر يقلب الطاوله ويخطف فوز تاريخي في الجوله 18 من الدوري الانجليزي الممتاز. مباراه تصنيفها الافضل والاقوى من وجهه نظري، هدف مبكر ورد قوي وثنائيه قاتله في الدقائق الاخيره. الشوط الاول تشيلسي دخل اللقاء بقوه وسيطره على وسط الملعب. الدقيقه 37 كانت لحظه التقدم، جواو بيدرو بيسجل هدف رائع من ركنيه من ريس جيمس علشان يدي البلوز افضليه مستحقه. استون فيلا ظهر مرتبك وما قدرش يخلق فرص واضحه علشان ينتهي الشوط الاول بتقدم تشيلسي 1-0. اما الشوط الثاني فالعبقري اوناي ايمري بيغير المعادله وبينزل اولي واتكنز علشان في الدقيقه 63 واتكنز يسجل هدف التعادل بعد ضغط هجومي متواصل. ومع اقتراب المباراه من نهايتها الدقيقه 84 بتكون لحظه الحسم، واتكنز بيرجع تاني برأسيه صاروخيه ويسجل هدف الفوز الثاني ليه والفريق، ويأكد تفوق استون فيلا في قلب الطاوله على تشيلسي حاول الرجوع لكن دفاع استون فيلا كان منظم وبرضه قفل المساحات لحد صفاره النهايه. وبكده استون فيلا تحت قياده اوناي ايمري بيحقق انتصاره ال11 على التوالي ويحافظ على المركز الثالث في جدول الترتيب، ويواصل مطارده ارسنال ومانشستر سيتي في سباق الصداره. اولي واتكنز بيثبت انه احد اهم واقوى مهاجمي الدوري الانجليزي بتسجيله ثنائيه حاسمه من على دكه البدلاء. وتشيلسي بيتجمد رصيده عند 29 نقطه وبيبعد اكتر عن المربع الذهبي، واستون فيلا بيرفع رصيده ل 39 نقطه علشان يكمل في دايره المنافسه على اللقب. تشيلسي بدأ المباراه بقوه لكن استون فيلا انهى الليله بانتصار تاريخي، وواتكنز كان كلمه السر بثنائيه قلبت الموازين. وإمري بيواصل كتابه قصه نجاح مذهله مع استون فيلا. حرفيا الدوري الانجليزي مولع نار وكل نقطه اصبحت ذهبيه في سباق الصداره. لو سالتني عن نجم الجوله في بطوله الدوري الانجليزي الممتاز فالاختيار مش هيكون لاعب سجل هدف، لكن عقل بيعيد صياغه ترتيب القوه في انجلترا. نجم الجوله اوناي ايمري وال11 المستحيل. لو في جايزه للثبات الانفعالي والذكاء التكتيكي لازم تروح لاوناي ايمري بشكل مباشر. الراجل ده النهارده بيحقق انتصاره ال11 على التوالي مع استون فيلا، رقم مرعب في دوري ما فيهوش ماتش سهل. ايمري مش بس كسب تشيلسي في ملعبه، ايمري ارى المباراه كانه شايفها متسجله. سحب واتكنز للدكه طول الشوط الاول علشان ينزل وحش جعان في الشوط الثاني ويقلب الطاوله بثنائيه. نجم الجوله بالنسبه لي هو استون فيلا كمنظومه، والمدرب اللي خلى الفريق ده يؤمن انه مش بس مشارك، ده منافس شرس على اللقب وبيمتلك 39 نقطه بتخليه
تلاقيه نام وهو باصص في عين ارسنال والسيتي من غير خوف. ده مش مجرد فوز، ده اعلان تمرد على الكبار. يا ريت تكتب لي توقعاتك ايه في الجوله الجايه من البريمير ليج الاسبوع ال19، وخصوصا ان استون فيلا بقياده اوناي امري هيقابل ارسنال ارتيتا في ملعب الامارات، اللي بعتقد انها هتكون من اقوى المواجهات في الجوله، اللي نتيجتها في كل الاحوال هتخدم مصالح مانشستر سيتي، وخصوصا لو السيتي فاز على ساندرلاند في ملعبها وسط جماهيرها. اعتقد ان الماتشين دول اهم ما في الجوله، طبعا في اللي يخص المنافسه على المركز الاول في جدول الترتيب بين ارسنال والسيتي واستون فيلا، بين ارتيتا وجوارديولا وناي امري. بس وبكده نبقى وصلنا لنهايه الفيديو، وبتمنى تكون الحلقه عجبتك، ويا ريت لو مش مشترك تشترك، ولو الفيديو عجبك اضرب لايك، والكومنتات مفتوحه للمناقشه، اكتب وهرد عليك. وبس اشوفكم في حلقات تانية كتير، وسلام.